السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. رضا ولد شينويه دخل بالصدفة لتيك توك ولقى واحد الكمية ديال الهجوم على اميمة بعزيه وراجلها، وتيقولوا على ان اميمة بعزيه هذاك راه قد ولدها ومزوجه بواحد صغر منها. فكيقول لهم هذيك السيدة راها صديقه ديالي، وهذاك السيد اللي مزوجه به راه قدو قدها في العمر. على اميمة بعزيه شحال عندها كاع، راها باقا صغيرة وماشي حين والده، راه والده غير جوج وليدات، ماشي غير حين والده صافي هي راه وصلت زعما انها l'âge تكون فيه ميمه، راه السيد قدو قدها في l'âge. الله يتويهم الخير والله يخليهم لبعضياتهم. فكيقول لهم بركة من هذا الشيء ديالكم، الله يخليكم كل واحد يديها زعما في العيشة ديالو ويديها في المحيط ديالو، وبركة ما تدخلوا في حياة الناس. وهذا الشيء اللي كاين. رضا راكم كتعرفوه، الا كان مع شي حد راه كيكون معاه حتى الموت وكيبقى كيدافع عليه، ما عنده ما يخسر. وهذا الشيء اللي كاين، وراه خالق الجو مع المغاربة، والمغاربة راه عاجبهم الحال surtout في الفن ديال المعاطيه ديالو. السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.